السلام عليكم ورحمة الله. اليوم درت الفيديو هذه باش عندي رسالة حاب نوصلها للشباب. راني قاعد نشوف يعني في الشباب كيفاه قاعد، يعني كان راهو ضحية، راهو يعني ضحية تاع واحد ال système هكا، تاع واحد بعض الشركات الأجنبية اللي يجيو من برا. هما شركات وهمية في الأصل، والله ما يسعوا ما قرات في بلدانهم الأصلية، يعني هما في بلادهم ما عندهمش مقر، يجيو هنا للجزائر ويعقبوها على الشباب الجزائري ويكلحوا فيهم ويرناكيو فيهم ويبيعوا لهم في السلعة، يبيعوا لهم في السلعة، يعني يتقدموا لهم بصفة يعني شركة تنشط في مجال التسويق وما نعرف واش، ومن بعد يوليو يبيعوا لهم في السلع، يبيعوا لهم في السلعة تاعهم ويقولوا لهم ديروا le système هذاك تاع le parrainage تاع l'organigramme، يعني l'organigramme يعني le parrainage هذاك، يعني يقولوا له جيب معاك انت اشري السلعة وزيد جيب ناس اخرين يشريوا معاك سلعه ومن بعدك تحقق ارباح وما نعرف كيفاش يكذبوا عليهم. والشباب عنده الطموح يعني باه ينجح، باه يدي خبره، باه يكسب خبره وباه يخدم، باه يربح اموال ولا كذا، يعني تلقاه ضحية يروح فيها، يعني يفوت يشري السلعة هذيك خلاص، انا لله وانا اليه راجعون، معناتها داولوا دراهمه وما على بالهمش به، même pas عطاوه خبره باه يبيع او les techniques de vente، معناتها même pas نعتولو او ثقافة تاع العمل، يخليوه يبيعوا له السلعة ويروح هو. واش يولي يدير الشاب هذاك او الشابة هذيك؟ يولي يبيع في السلعة لمو، لخوه، لباباه، لعمو، لولد خالو، الفاميليا تاعو، في l'entourage تاعو. لا، غلط. التسويق ماهوش هكا، لانه يربح ماهوش هكا. انا كي نجي نتعاقد مع شركة خاصة اجنبية نسقسي على المصالح تاعي، نسقسي على الفوائد، واش راح نربح معاكم انا، واش راح ندي خبره معاكم انا، واش راح تعلموني. ماش ندخل بعينيا مغمضين ونسني معاهم، ومن بعد نلقى روحي نجبد الصوارد من جيبي ونشري في السلعة تاعهم غاليه، السلعة تاعهم غاليه، ومن بعد كي نجي نبيعها ما نقدرش نبيعها. هذه c'est de l'arnaque، هادو شركات وهمية. Alors انا عندي الرسالة هذه نقدمها للشباب، نقول لهم ردوا بالكم من الشركات الاجنبية هادو، الشركات الوهمية اللي والله العظيم نعرفهم، parce que انا عندي معناتها نخدم البرا وعندي même مكاتب البرا في خارج الجزائر، ونعرف مليح، نعرفهم مليح. راهم يكذبوا عليكم وراهم يارناكيو فيكم، يسكروكيو فيكم، راهم شركات اجنبية وهمية، شركات وهمية، والله شركات وهمية، والله العظيم. المقرات ما عندهمش في بلاد، المقر في بلادهم ما عندهمش، يجي هنا يطلع على ظهرك انت الشاب الجزائري المسكين اللي عندك الطموح، يطلع على ظهرك، ومن بعد كي يدير اموال، بعض منهم، بعض الشركات منهم كي يدير راس المال كبير، هذيك الساعة باه يظهر يفتح، يبدا يفتح. ما لا ردوا بالكم، c'est de l'arnaque، قاعدين يارناكيو فيكم، ما تكونوش اغبياء للدرجة هذه.